السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي اليوم جبتكم واحد جوج ديال الطروفه ديال الارض كيتواجدوا تجزئات بحيرة العوامه طنجه. جوج ديال الطروفه لاصقين بعضيتهم، نفس المساحة ونفس الثمن، 96 متر في الوحدة، واجهه وحده، الشارع ديال 15. بيع بالتنازل على الشركة، يعني باقين على الشركة، باقي ماشي محافظين، باقين على الشركة. التجزئة مسلمة كما كتشوفوا معايا، كيعطيو la cave و garage وجوج ديال الطبقات، 96 متر في الوحدة. جوج طروفه en face معانا لاصقين في بعضيتهم، حدا بعضيتهم، الطرف الاول وهذا الطرف الثاني. تجزئات بحيرة العوامه طنجه. الرقم الهاتف فيه الواتساب، لا بغى شي واحد شي قطعه مرحبا، بغيتي تديهم جوج بيهم حتى هي مرحبا. الثمن اخوتي 8800 درهم، 8800 درهم للمترو. ما تنساوش هذا الشارع كبير، الشارع ديال 15، احسن موقع في تجزئة بحيرة هو هذا. هاد الاتجاه هذا خوتي كما كتشوفوا الدنيا بدات كتعمر تبارك الله، طالعين ديور مزيونين في هاد المنطقة، وجات قريبا الشارع، جات قريبا الدخلة الرئيسية ديال التجزئة. الثمن 8800 درهم، كيبقاو اخر ثمن 8700 درهم للمترو. شي شاري معقول مرحبا.